عقدت اليوم لجنة الحوار الكردي لأحزاب الوحدة الوطنية الكردية اجتماعا تحت شعار نحو الوحدة والموقف الكردي لتنفيذ الحقوق الوطنية والديمقراطية للشعب الكردي في سوريا، وذلك لبحث آخر التطورات على الساحة السورية ودور الكرد في سوريا الجديدة. وبعد دقيقة صمت على أرواح الشهداء، قال عضو المفاوضات في أحزاب الوحدة الوطنية الكردية نصر الدين إبراهيم إن هذا الاجتماع عقد بهدف مناقشة أوضاع الكرد في سوريا من أجل المضي قدما نحو الوحدة. وأكد المشاركون في الاجتماع إلى ضرورة توحيد صف الأحزاب السياسية الكردية السورية في أسرع وقت ممكن، وتشكيل وفد مشترك لتمثيل الشعب الكردي لضمان حصولهم على حقوقهم في مستقبل سوريا الجديدة. كما وأشاروا بأنه يجب على جميع الأطراف أن تضع خلافاتها جانبا وأن تتحد من أجل قضية الشعب الكردي والشهداء الذين استشهدوا في سبيل قضية شعبهم. ينعقد هذه الندوة من أجل توحيد الموقف والصف الكردي من أجل تحقيق الحقوق القومية للشعب الكردي في سوريا. يأتي هذا الندوة في هذه الظروف التي تعيشها سوريا بعد تحرير المناطق وبعد إسقاط النظام البعثي الشوفيني في سوريا. أن هذه النقاشات وهذه الحوارات من أجل توحيد الموقف الكردي لأخذ دورهم في سوريا المستقبل، سوريا الديمقراطية، سوريا التعددية التي نادى بها أبناء شعبنا في روجافا شمال وشرق سوريا منذ بداية الثورة. اليوم هو الوقت المهم والمناسب جدا لأن تتوحد جميع القوى الديمقراطية، أن تتوحد الآراء والتصور ورؤية بخصوص سوريا التي نطمح إليها جميعا لكي نرسم ملامحها. فلذلك ضروري جدا أن يكون هناك حوارات وطنية، أن تبدأ هذه الحوارات بين الجميع. حقيقة الفترة الماضية كان هناك حالة من انقسام وتشرذم بين السوريين، فاليوم السوريين هن بأمس الحاجة لأن يكون هناك بينهم حوارات.